اكو حالة غريبة، شوفوا الحالة اللي عندنا هنا، اللي شرطة النجدة ما يقدرون يشيلون، نايم على الرصيف بالمقلوب. باعوا الوضعية، باعوا الوضعية. شوفوا هاي، هذا اللي كان لابسه برجله وهنا رجليه اللي فوق وراسه بالقاع. ذبوا عليه مي بارد ثلج من البطل، وهاي الوضعية، لا يقعد ولا يتحرك، والنجدة يخافون يشيلوا، يقول لك المستشفى ما تستقبله. لعد منو اللي يستقبله؟ ربكم هاي وضعية هذه. باعوا هاي احدى السلبيات واحدى الوضعيات اللي ما تقبل إلها علاج، ما تعالج. وهي المفروض القوات الأمنية، احنا هنا عندنا النجدة أو الشرطة هي اللي تعالج هذا الموضوع، إذا هم ما يقدرون يتخذون أي إجراء. تفضلوا. ماكو كلش فد مرة أشيله أوديه مستشفى، شنو مستشفى ما تقبله؟ صايرة دايرة هذه.